الوصفه هذه اقسم بالله العلي العظيم. هذه هي الوصفه الحمد لله اللي لقيت عليها راحتي ولقيت عليها الشفاء وحيدت لي البرد من الصدر والكحبه. كانت قاتلاني الكحبه، عرفتوا راه كنت ما كنسكتش لا ليل لا نهار، صدري كانت شاعله فيه العافيه وكان مخرشش، والحمد لله هذه هي الوصفه اللي تشافيت عليها. وهذاك الشيء علاش بغيت نعطيها لكم. لحقاش راه البصله حاره كتصبري وكتشربيها ما عندك ما دير، يعني بغيتي الصحه ديالك خاصك تصبري وتاخدي الدواء. بسم الله. انا راه كنغمض عيني معاك تجيني بصله حاره كنغمض عيني وكنشربها. السلام عليكم خواتاتي وصحباتي الجديدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا بصحه مزيانه ان شاء الله. كي غاديين مع سيدنا رمضان كنتمنى تكونوا ان شاء الله دوزتوه بخير وعلى خير، او ما بقى ليه والو غادي ان شاء الله يسالي. في الحقيقه كيعجبني رمضان، ما كنسخاش به واخا فيه شويه ديال التماره، ولكن زوين، الاجواء ديالو زوينه وكل شيء زوين. الحمد لله الحمد لله على يعني الاسلام ديالنا فيه بزاف ديال الحاجات اللي هي زوينه، اللهم لك الحمد. اليوم اخواتاتي كما كتعرفوا انا كنت مريضه وكنت عيانه كما قلت لكم في الاسبوع الاول ديال رمضان. كانت فيا الكحبه وضربني البرد والسخانه، وواحد الكحبه قتلاتني هلكاتني البنات. ما نقولش لكم صدري كنحس فيه مخرشش والكحبه، وكنحس بصدري بحال شاعله فيه العافيه ومجروح، وما خليت ما درت. مشيت عند الطبيبه درت الدوايات ما خليت ما درت. واحد الوصفه اللي كنت درتها داك العام عاود درتها دابا، وصفه اللي هي طبيعيه بالبصله الحمراء والعسل الحر. عرفتي خطيره البنات، كتنقي لك صدرك، يعني اونتيبيوتيك طبيعي. كتنقي لك صدرك، كتحيد لك الكحبه، كتحيد لك البرد. الا كان صدرك عامر كتخويه لك. ما نقولش لكم هاد الوصفه اللي غنعطيكم اليوم انا كندير هاد الايامات، وقلت ضروري ضروري ما نشاركها مع خواتاتي. عرفتوا راه كانت فيا الكحبه ما كنسكتش من الكحبه، وصدري مخرشش وبحال شاعله فيه العافيه وما نقولش لكم. وهاد الوصفه هذه الحمد لله هي لقيت عليها راحتي ونقات لي صدري وما بقاتش فيا الكحبه، وبغيت نديرها اليوم لحقاش خاص هاد الوصفه هذه خاصك ديريها لمده ديال 5 ايام ولا 6 ايام باش كتصفي لك الصدر ديالك وكتنقي وكتحيد لك البرد والكحبه وكل شيء. ضروري ما شاركها معكم. كما كتعرفوا هاد الايامات ديال البرد والشتاء والجو يعني الجو ملوث ومخربق. بزاف ديال الناس اللي مرض فيهم الكحبه، اللي ضربها البرد، اللي صدرها عامر، بزاف ديال الناس اللي كيعانيو من هذا المشكل هذا. الله يشافي الجميع يا ربي امين. فداك الشيء علاش بغيت نشارك معكم هذه الوصفه هذه اللي زوينه بزاف، وغادي تشكروني عليها وغترحموا لي الوالدين عليها. وكنشكر كاع البنات ملي حطيت لكم الفيديو ديال البارح اللي قلت لكم هذيك السيده اللي قالت لي كتكذبي. بزاف ديال البنات في لي كومونتير وعيطوا لي في الواتساب، كاين اللي هضرت معايا مكالمه كيقولوا لي شوفي فاطمه حنا كنعرفوك يعني ما كتكذبيش علينا، كتعطينا وصفات زوينين كنجربوهم. كنقول لكم شكرا لكم بزاف اللي خطيكم عليا، والله يعطيكم صحيحتكم والله يعطيكم كل ما كتمناو. وبزاف منكم اللي قلتوا لي ما سديش على التعاليق الخايبه هذوك اللي تيبغيو يطيحوك. لا، عطينا اي وصفه كتعجبك وزوينه وكتعطي نتيجه حطيها لينا. شوف خواتاتي، انا راه اي حاجه كتعجبني وكتعطي نتيجه كنحطها لكم. الوصفه اللي ما كتعجبنيش كنحيدها ما كنحطهاش، ما عندي ما ندير بها. الوصفه اللي عندي عليها تجربه وكتنفعني وكتنفع وليداتي، سواء في التجميل سواء في الصحه في اي حاجه. راه الفيديو ديال المعدنوس اللي حطيت لكم، الوصفه ديال المعدنوس ديال الكلاوي اللي حيدت لي الحجر من الكلاوي، الحمد لله الفيديو لقى مشاهده كبيره وجربوها الناس وقالوا لي الله يرحم لك الوالدين، طيحت لي حتى هما الحجر والبرد من الكلاوي. المهم خواتاتي ما غاديش نطول عليكم بزاف، غنمشيو دابا تشوفوا معايا الطريقه ديال هذه الوصفه اللي كتحيد الكحبه كتنقي الصدر ومن البرد ومن كل شيء. هذه الوصفه كما قلت لكم فيها البصله والعسل الحر. المهم يلا دابا نصايبوها مع بعضياتنا وغادي نقول لكم امتى خصكم تشربوها وكل شيء. يلا خواتاتي خليكم معايا. خواتاتي نبداو بسم الله على بركه الله. بالنسبه لهذه الوصفه اللي كنسميها انا اونتيبيوتيك طبيعي، كتنقي الصدر، كتصفي الصدر من البرد ومن الا كان صدر عامر وكتحيد الكحبه. عرفتي هذه الوصفه هذه من اروع الوصفات اللي انا كندير والحمد لله كنلقى عليها راحتي. المهم عندي هنايا البصله الحمراء البنات، سواء كانت ديك هاد الخضاري كما كنقولوا هاد الطويله او لا كانت الكركوبه. المهم تكون البصله الحمراء ماشي البصله البيضاء، البصله الحمراء البنات تكون بحال هكايا وحده، ما كبيره ما صغيره، لحقاش غادي ناخذوا غير الماء ديالها، ماشي داك اللب ديالها. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه كيفاش غادي ندير ليها. البصله راه فيها واحد المنافع كثيره بزاف على الذات ديالنا.
هنايا عندي العسل الحر. العسل الحر البنات ماشي ديال السكر وماشي داك العادي، العسل يكون حر. هذا عندي العسل ديال الدغموس، ها نتوما كما كتشوفوا العسل ديال الدغموس هذا حر. هذا العسل راه حر. انا خديت غير هاد الرابعه هذه باش كندير بها الدواء، وان شاء الله مازال غادي نزيدني منه لحقاش يعجبني هذا العسل. هذا حر هذا. المهم هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. غادي نقي دابا هاد البصيله هذه وعاد غادي نرجع لكم. صافي البنات، انا نقيت هاد البصله، نقيتها وغسلتها. دابا شنو غادي ندير ليها؟ غادي نحكها في الحكاكه الرقيقه. غادي نحكها في هاد الحكاكه الرقيقه بحال هكا. المهم غادي نحكها كامله وعاد غادي نرجع لكم باش ما يجيش الفيديو طويل. بنات انا حكيت غير النص ديال هاد البصله هادي. شفتوا الا كان فيها بحال ما هكا الماء البصله، حيت كاينه شي بعض المرات البصله ما كتكونش فيها الماء بزاف. الا كان فيها الماء كتحكي غير يعني بصله تكون مايان، ما صغيره ما كبيره. انا درت هاد البصله شي شويه كبيره فحكيت النص ديالها بارك راه كافي. شفتوا صافي كتحكيها في الحكاكه الرقيقه بحال هكا. هانتوما البنات شتي. دابا شنو غادي ندير ليها؟ غادي نصفيها بهاد الصفايه. انا حاجتي بداك الماء ديال البصله، ما نديرش ما كديروش هاد التخا هذا، كديروا غير الماء ديال البصله. نتوما غتشوفوا معايا. غادي نبقى بحال ما هكايا كنصفيها حتى كتهبط ليا ديك الميه. ها نتوما كما كتشوفوا داك الماء ديال البصله كيهبط بحال هكا. تبقاي تضغطي عليها بحال هكا بالمعلقه راه دغيا تيهبط الماء ديالها بحال هكا. هانتوما راه طريقه ساهله دابا حيتاش انايا معا كنصور وحاطه حدايا الماعن والطباسل. راه ساهله دغيا توجديها قبل الفطور. هانتي شتي انا غادي نصفي هادشي اللي عندي كامل بحال هكا. شوفوا البنات بحال هكا. كما قلت لكم البصله تكون حمراء ماشي البصله البيضاء، وديروا غير بصله تكون صغيره. الا كان فيها الماء، كانت عندكم البصله خديتوها وكان عارفينها فيها الماء، ديروا غير وحده صغيره حكيها كامله وديريها راه كافيه. صافي هانتوما البنات كتبقاي بحال ما هكايا، كديري بالمعلقه هكا كتصفيها حتى كتصفى كامله بحال هكا. شفتوا بحال هكا. هانتوما دابا ماشي ندير هاد المعلقه. هانتوما البنات دابا بقى عندي غير الماء ديال البصله. شفتوا هاد الماء ديال البصله هو اللي غادي نحتاج. هانتوما تقريبا هنايا عندي 3 المعالق كبار ديال الماء ديال البصله. شفتوا ديال العصير ديال البصله. هانتوما دابا شنو غادي نزيد عليه؟ العسل الحر. غادي ندير كما قلت لكم عندي هنايا 3 المعالق كبار ديال الماء ديال البصله. غادي ندير معاهم معلقه صغيره ديال العسل الحر، غير معلقه صغيره راها كافيه. هانتوما البنات بحال هكا معلقه صغيره تكون عامره ديال العسل الحر بحال هكا. وكنخلط مزيان هاد العسل مع الماء ديال البصله بحال هكا. راه دغيا تيتخلط وكينسجم هكا. ما تخليش بحال هكايا مثلا يعني بحال هكا العسل كيكون كما كنقولوا كيبقى عاقد، لا كتبقاي تخلطي فيه حتى كيولي هذا الماء ديال البصله كيولي لنا في اللون ديال العسل، كيولي مارون. هانتوما البنات شفتوا. وغتصبروا هاد الوصفه هذه راه مع الماء ديال البصله تيكون شويه قاصح حار، غتصبروا كما كنقولوا. راه اللي بغى الزين يصبر ويتقي بالودنين. راه الا بغيتي صحتك خاصك تصبري، سواء مرا ولا راجل ولا دري ولا دريه ولا كما كنتي، خصك تصبري لهاد الوصفه هذه. لحقاش انا راجلي تا هو كانت فيه القحبه وعطيتها ليه لمده ديال 3 ايام، واخا ما قدرش ياكلها
مقدرش يشرب هذه الوصفه مع الماء ديال البصله تيكون حار، ولكن كنبززها عليه حتى تحيدات منه الحمد لله الكحبه. هو عيد 3 ايام تحيدات منه، مع كانت فيها غير الكحبه غير شويه. انا اللي كانت فيها الكحبه قاتلاني درتها لمده ديال 5 ايام، صافي 6 ايام كتحيد منك الكحبه ما كتبقاش فيه. كانتوما البنات بحال هكا كتبقاي تخلطي حتى كيولي داك الماء ديال البصله في اللون ديال العسل. داك العسل كينسجم لينا مع داك الماء ديال البصله بحال هكا. شفتوا البنات؟ صافي دابا غادي نقول لكم، ندور الكاميرا ونقول لكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها وامتى خصكم تشربوا هاد الدواء هذا. هانتوما هذا راه انتيبيوتيك طبيعي، كنقولها وكنعاود نقولها لحقاش انا اللي عارفاه ومجرباه. هانتوما البنات، هانتوما صافي بحال هكا. شفتوا؟ هذه هي الوصفه ديالنا. هانتوما الماء ديال البصله الحمراء والعسل الحر. انا عندي العسل ديال الدغموس، ممكن ديروا العسل ديال الزعتر، ومن الاحسن يكون العسل ديال الدغموس، راه موجود دابا في المحلات فين ما مشيتو كتلقاوه موجود. بحال هكا تاخدي غير رابعه. انا هاد الرابعه هذه راه خديتها من واحد المحل تيبيعوا شويه العسل ناقص الثمن، خديت هذه ب 1200 درهم. هاد القرعه هذه فيها رابعه خديتها ب 1200، وقالت لي الا خديتي جوج رابعات يعني جوج قراعي كتاخدي 100 درهم، يعني ناقص عليك 10 درهم في القرعه، 20 درهم في نص كيلو. انا خديت غير هذه ب 1200. المهم اخواتاتي، هانتوما شفتوا معايا هاد الوصفه هذه، اقسم بالله العلي العظيم هذه هي الوصفه الحمد لله اللي لقيت عليها راحتي ولقيت عليها الشفاء، وحيدت لي البرد من الصدر، والكحبه كانت قاتلاني الكحبه. عرفتوا راه كنت ما كنسكتش لا ليل لا نهار، صدري كانت شاعله فيه العافيه وكان مخرشش، والحمد لله هذه هي الوصفه اللي تشافيت عليها. وهذاك الشيء علاش بغيت نعطيها لكم، حيت عارفه هاد الوقيته هذه بزاف ديال الناس اللي بالكحبه وبالتخرشيش ديال الصدر والبرد، قلت ضروري ما نشاركها مع خواتاتي، واللي دارتها ترحم لي الوالدين. لحقاش هاد الوصفه انا جربتها وعرفتها، يعني غادي تعطيكم واحد النتيجه اللي زوينه بزاف، ولكن الطريقه ديال كيفاش غادي تستعملوها وكيفاش غادي تاخذوها هي اللي مهمه بزاف. دابا راه رمضان ملي كيأذن المغرب وكيقول الله اكبر، قبل ما ديري اي حاجه في فمك، سواء تمره ولا ما ولا اي حاجه، ما تكوني واخده والو، تكوني باقا صايمه، كتاخديها هي الاولى. هاد الوصفه هذه كتشربيها وكتبقاي واحد 10 دقائق تقريبا، كتصبري، كتمشي يا اختي تصلي وسميتو، وهذا كتجي كتفطري فطورك عادي. المهم خاصها تبقى 10 دقائق كتخدم لك في الصدر ديالك وفي الداس ديالك ياك. المده شحال خصك تاخديها؟ كتاخديها المده ديال 5 ايام حتى 6 ايام. المهم راه 3 ايام الاولى كتبدا الكحبه كتبدا تحيد بشويه بشويه. عرفتي راه عطيتها للبنات، ما عطيتهاش لهم في القناه، عطيتها لهم غير الناس اللي كنعرف من عائلتي وداكشي، عطيتها لهم. عرفتي كانت فيهم ديك الكحبه حتى لدرجه كتولي ديك النخسه عندهم ما كيبقاو لي يقدروا لي يطلعوا ولا يهبطوا. وهاد الوصفه هذه هي الحمد لله لقاو عليها الشفاء وحيدت لهم الكحبه والنخسه وكل شيء. لحقاش انا جربت هذاك العام وهذا العام والحمد لله ما بقاتش فيا الكحبه. عرفتوا راه كما قلت لكم اقسم بالله كنحلف وكنعاود، حيدت لي الكحبه ما بقاتش عندي، وصدري كان عامر ومخرشش وحالته. المهم كما قلت لكم الطريقه ديال الاستعمال كتشربيها قبل الفطور، يعني ملي كيقول الله اكبر في الايامات العاديه راه كتاخديها من يلاه كتفيقي من على الصباح كتشربيها وكتبقاي واحد 10 دقائق عاد كتفطري. دابا في رمضان كتشربيها ملي كيقول الاذان الله اكبر ديال المغرب، كتشربيها هي الاولى وكتمشي تصلي، هي هذيك كدوز 10 دقائق كتجي كتاكلي عادي، كتبعيها المده ديال 5 ايام 6 ايام، راه كتصفي لك الصدر، ما كتبقى فيك لا كحبه لا حتى شي حاجه. راه كما قلت لكم انتيبيوتيك طبيعي كتنقي لك الصدر، وراكم عارفين الفوائد ديال البصله الحمراء والعسل الحر بلا ما نبقى نشرح لكم. المهم هاد الوصفه هذه لحقاش فيها البصله وكتكون شويه حاره، يقدروا الوليدات الصغار ما يبغوش ياخذوها لكم، الوليدات اكثر من 6 سنين يقدروا تبزوها عليهم الا كانت فيهم الكحبه وعطيوها لهم، راه مزيانه لهم. الوليدات الصغار اللي قل مثلا عندهم 5 سنين و4 سنين ولتحت ما غاديش يبغيو ياخذوها لكم، لحقاش انا بنتي صغيره كنبغي كنعطيها ليها غير كديرها في فمها كتبلاصها لي حاجه ما كتبغيهاش. مازال الاميره دابا تبارك الله عندها 8 سنين كتاخذها ليا، واخا كتاخذ غير معلقه صغيره المهم كتاخذها. المهم خواتاتي اللي جربت هذه الوصفه هذه تقول الله يرحم الوالدين، وما تنساونيش من اللايكات ومن البارطاج لهذا الفيديو هذا باش حتى نتوما تاخذوا رحمه الوالدين، باش كاع الناس اللي مراد يستافدوا. وبالنسبه راه كما قلت لكم راه المذاق ديالها راه حار، البصله راه حار، بسم الله البصله راه حار راكم عارفين، ولكن غادي تصبروا
يعني بغيتو صحتكم ضروري غادي تصبروا. بسم الله. هي قاصحه، ما غاديش تبقاو تمطقوا فيها وتبنوا فيها. غتغمضي عينك اختي وغادي تشربيها يوميا قبل الفطور ملي يقول الاذان الله اكبر، وادعي لي برحمه الوالدين وبارطاجي هذا الفيديو باش ان شاء الله تعمل فائده على الجميع. يلا خواتاتي، الله يجيب الشفاء للجميع، الله يشافي كل واحد. خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. كتصبري اختي لحقاش راه البصله حاره، كتصبري وكتشربيها. ما عندك ما دير، يعني بغيتي الصحه ديالك خاصك تصبري وتاخدي الدواء. بسم الله. انا كنغمض عيني معاك تجيني البصله حاره، كنغمض عيني وكنشربها. بسم الله. حاره حاره البصله. ما تبقايش تبني، شربيها في دقه واحده.